حلقه اليوم اللي هو الاستاذ والباحث كريم العبد العلوي المختص في العلاج بالنحل والوصفات الطبيعيه. الموضوع ديالنا هو الموضوع مازالين كنتكلموا على الامراض اللي عندها علاقه بالجهاز التنفسي الحساسي وكل ما شابه ذلك. فاذا اللي عندكم اي سؤال مرحبا باتصالاتكم على 0522 36 10 36 0522 36 10 36. هند مخرجات وكذلك مستقبلات المكالمه ديالكم الهاتفيه عبر الاس ام اس. يمكن لكم كذلك تسولوا الاستاذ الباحث كريم العبد العلوي عبر الرقم 556. مرحبا استاذ، كيف حالك؟ السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه مبارك. الله. الله يبارك فيك. الحمد مرحبا. لله، بارك الله شي فيك. مزيان؟ غريب الناس بشائر. الناس سولفوا زيت الزيتون على الريق، جميل. والناس ما بقاش يقولوا زيت الزيتون تطلع الكوليسترول، بالعكس تهبط الكوليسترول خلال التحاليل. ثانيا لقينا الناس انه ذاك الروماتيزم اللي ديال 20 سنه 30 سنه وذاك عدم القدره على الحركه، الناس ولاو تيحسوا انهم جسمهم ديالهم وبدات ذاك الحركه والحيويه. والاجمل وان البشره تتلقى ذاك الصفاء. العوينات ولات الناس اللي كانوا عاميين مع زيت الزيتون ولاو تيحسوا ان عويناتهم تتنتعش بدايه، ولا تتحس انه الحركه في الجسم انه بدات تدب فيهم. وهذه زيت الزيتون اللي الناس حاليا ولاو تنتبهوا الانتباه، قالت ضروري انه نستعمل الاستعمال الصحيح، ولكن تيوحلوا. كاين اللي يعصرها بلا ملحه، كاين اللي ما عرفش كيف يعصرها بلا ملحه. وحاليا بدينا الناس لقاهم انهم تيستعملوها. وكاينين ناس اخرين اللي يحصلوا على المرجان نقي بلا ملحه من الماكينات نقي تيشربوا على الريق. فانا تنفضل ياخذوا شويه زيت العود، مثلا مع 2 معلقات، معلقه مرجان، او مع 2 معلقات مرجان، معلقه زيت الزيتون، او لا استعملوا على الريق نهار ريح نهار لا، نهار زيت الزيتون نهار مرجان. والناس اللي استعملوا على الريق لاحظوا على انهم كثير من المشاكل ديال تعفنات الامعاء وتعفنات الجهاز الهضمي تنقات. هنا في القاعده اللي كنا ذكرنا سلفا انها هي منقيه من التقيحات ديال التقيحات الخارجيه الجلديه، كذلك التقيحات اللي كاينه في الجهاز الهضمي. وهكذا لقينا الناس تقيوا القيح والعفن. وكاين اللي حدود من الامعاء ديالو اللي دار حقنه سيرجيه بالطبع. وهكذا الناس ولاو تكتشفوا هذا المرجان وتكتشفوا فوائده، وتكتشفوا زيت الزيتون وفوائده. ما بقاش داك الزيت الزيتون ديال الخبز وديال الاتاي ديال الفطور، بالعكس ولاو تيشوفوا فطور مزيان، ولكن تشوفوا كذلك على الريق. وبغينا الشيء اللي لابد نذكروه هو انه اختصاصيا في التغذيه من جهه، ثم مجموعه من الاطباء ولاو تنتبهوا لهذا الامر، حيت كانوا قبل تيتكلموا من خلال مقالات علميه واخا او من خلال كلام الناس. ولكن هذه المقالات الى اي حد ممكن انه نقدروا نضبطوا الجوده تاع الزيت اللي تكلموا عليها من خلال المقالات، والى اي مدى نتكلموا على النوعيه تاع النوعيه ديال طريقه الاستعمال. وهنا الناس ولاو تنتبهوا. لدابا عندنا قسم اطباء القلب والشرايين تيتكلموا بزيت الزيتون على الريق بخلاف قبل. اذا كان اللي عارف قيمتها، وكاين اللي مازال ما عارف قيمتها، فقط يتكلم وعندك تطلع التريغليسيريد، عندك راه كذا. ذاك الحضار ما مبنيش على قواعد اساسيه. وهكذا عده مقالات ان شاء الله غادي نخرجوها في هذا الاتجاه من هذه الامريكيين اختصاصيا في الزيوت والتغذيه، زيوت التغذيه بالطبع من زيت الزيتون اللي يفتخروا بها كثير من الامريكيين باحثين في الزيوت اللي تعتبرها من افضل الزيوت في تشبيب الجسم لو راجونيسمون، وتمكن له انه تبعد الشرف تاع الخلايا ديالنا. وهكذا بغينا الناس يكونوا في هذا الانتباه وفي هذا الهمه. وحاجه اخرى هو كثير من البشارات اللي تجينا هو امراض العيون اللي الناس كانوا عميين وبداو تيشوفوا. واخا في المراحل الاولى ديال داك بدا تيما الضوء، بدا تبان داك الشعه، داك الكلام، داك الشهادات ديالهم. ولكن كبدايه اولى كاين امل. وهذا الامل الحمد لله كاين الناس اللي نجحوا الحمد لله حتى 30 40% من بعد شهرين 3 شهور العمل. ولكن دابا كاينين الناس اللي تبارك الله. دابا حل البارحه كنا في طنجه وتبارك الله فريق طنجه متميز قوي تيجتهد مزيان وتيخدم المريض بواحد المحبه كبيره. لقينا الناس اللي جاوا وتيشهدوا على انه واحد كان عنده العين مشات مزيان. مبروك السي عبد السلام، الحمد لله العين ترجع له ومن بعد 6 سنين ديال العمى.
وتبارك الله الناس تيلاحظوا على انه العام بدا تيخرج منه هذا السيد هذا اللي هما عشرات الناس اللي نجحوا معنا في هذه الفترات الاخيره هذه. وهكذا العام ان شاء الله ما يبقاش، وكثير الناس انهم محرومين في بيوتهم، كاين اللي في الباديه، كاين في الحضر، كاين اللي في اوروبا، او ما تيوجدوا راسهم باش يجيو يتعالجوا ان شاء الله وحده وحده. وبغينا هذا الخير هذا ينتشر وحده بوحده، وينتشر بطريقه علميه وبطريقه منظمه بدون اذى ولا ياس ان شاء الله، الامل دائما. طيب ناخذ نجوى من مراكش. نجوى السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلي نجوى. إذا اختي لاباس؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. إذا أستاذ مرحبا، السلام عليكم، نهاركم مبارك. الله يجزيك بخير. بغيت نسولك على أختي، عندها واحد المشكل في الرئة. نعم. عندها توسع الجاف ديال الرئة. كيوقع لها نزيف بزاف. نعم. والمهم دارت تحاليل وداك الشيء، وقال لها عندك غير جوج الحلول صافي. يا إما عملية وغادي يقطعوا لها من الرئة، يا اما الترويض باش تخرج داك الدم اللي كيتكدا في الرئه ديالها، وما عرفتش شنو الحل. اذا لاحظتي من باب المنهجيه انه نعم باب المنهجيه انه الناس يتكلموا من خلال الشيء اللي فهموه. ما شاء الله تبارك الله تلقى طبيب عنده التخصص، ولكن هو فهم المشكله من واحد الناحيه. حقا كاين الشعاب الهوائيه تتوسع لو دي دي بي، وتتلقى على انه التوسع هذا تيدير مشاكل، وتقدر يكون نتيجه البرد، نتيجه السل. كثير الناس عندهم السل تيدير لهم هذه المشاكل. واقبح من ذلك تلقى لك خشا قاصحين، فكل ما حاولتي انك تخرجهم فتيجوا لك خشا تيديروا مشاكل. فاحنا في هذه الحاله الطريقه باش نشتغلوا هو اننا تناخذوا البصل عصير 3 معلقات كبار، زائد عسل، كل ما كان زكم يكون افضل، 3 معلقات، وترقدوهم نص ساعه وتناخذوهم في الحين. اذا في نص ساعه تناكلوا هذه البصله والعسل 7 مرات في اليوم، بيناتهم ساعتين. الا بدينا مع 6 الصباح تناخذوهم 7 ل 10، او تناخذوا مع 12 ونص، والعشيه مع 5، 7 ل 7 ونص، وعند النوم. هذا الاسلوب هذا لمده 3 اشهر. شحال الناس ما تفهموش المده، ما تعرفوش العدد المرات في اليوم ثم المده. فهذه المده، ولكن ممنوع المواد الحيوانيه. علاش المواد الحيوانيه؟ لانها تدخل كثير من البقيه في الجسم، ما تخليش الجسم انه ينقي. بهذا الاسلوب مع زيت الزيتون على الريق واعطت نتائج. فقط انه هذه النجاحات اللي عندنا في هذا الاتجاه، كثير الناس انه تياخذوا الفول، اما تيطحنوه وتزيدوا مع الماء والعسل، او تيديروه بصله وتيديروه مع زيت العود والمعدنوس مثلا، وتستعملوه ولو عده مرات، ولو في الحين مثلا تحس انك عندك لك خشا الدمتي هذا تنعطيو الفول، والفول عنده قدره كبيره في اعاده بناء الرئتين. اذا هذا اسلوب من جهه اللي لابد انه الانسان يستعمله، ونتمنى على انه بعد 3 اشهر ترجعوا عند الطبيب تشوفوه باش تقنعوه انه ممكن تستغنوا عن العمليه. ولكن ديما انكم تديروا خدمه منظمه باش هو يعرف، هو راه في مصلحتكم. فالله يرضي عليكم ديروا خدمه منظمه ومقيده، وعاودوا شوفوا ذاك لا راديو الصوره على الرئتين، وحده غيكون خير. لكن عمل ماشي ديال 3 شهور، هو عمل ديال سنه حتى لسنه ونص. اذا بقاو على اتصال بالطبيب ديالكم، نحيدوا ذاك الدم اللي مجمع، وحده بوحده ما يكون الا خير ان شاء الله. طيب سؤال عبر الاس ام اس على رقم 5566 كيقول لك السلام عليكم، عافاك الوالد ديالي مريض بالقلب وعنده مشاكل في التنفس، عنده حساسيه، كيكحب بزاف، شنو ممكن ياخذ؟ هو دي من امراض القلب راك عرفتيو. البصل مهم بزاف، تنديروا عصير البصل اما مع الماء، تنديروا 2 معلقات كبار العصير البصل مع الماء مغلي، وتنشربوا عده مرات في اليوم، ديما قبل الاكل، وبين بين شربة البصل واللي من بعدها ساعتين حتى 3 سوايع. ثانيا بالنسبه لامراض الشرايين امراض الرئتين، فالبصل مهم جدا. اذا فوصفه واحده اللي هم بجوج ممكن نستعملوها. واللي ما عندوش السكري يمكن له انهم ياخذهم مع العسل، وتكون ان شاء الله نتائج كبيره. فقط ديما ملي تاخذوا وصفه صحيه بحال مثلا البصله والعسل مع الماء، او البصله والعسل بوحدهم، ديما خذوهم بالطريقه المطلوبه مزيان، وان شاء الله ما تكون الا خير. اس ام اس تيقول لك السلام عليكم اختي امينه، حاله مستعجله الله يجازيك بخير. انا عندي زجاجه في عينيا وبغيت شي وصفه نخرج بها هاد الزجاجه، شي عند اقرب مستشفى. هذه من جهه. اذا اولا ججره الجرح،
فكل ما تبقى تجرح فضروري تشوف الطبيب اختصاصي حيدة هو اختصاصي وعارف راسه اش تيدير تبارك الله عليهم. فقط انه الله يرضي عليك كاين واحد الوصفه مهمه جدا عندنا في الثقافه المغربيه، وصراحه تنسوا الثقافه الناجحه. فتناخذ حب رشاد وتتكون نقيه تنديرها في العينين، هي تتنقي هذا النوع من الوسخ، هذا النوع من العفان، هذا النوع من الدجاج، فحاولوا تاخذوها. ولكن ما غتخرجش لها الدجاجه، غادي غير تنقيها لها من بعد كمرحله اوليه، وهي غتمشي عند الطبيب ديالها ضروري. فغير الدجاجه باش خايبه تتجرح، فحاولوا تكثر البصل على المكان، وممكن دير تكحل شويه العسل باش تحمي العينين على ما تمشي عند الطبيب وتحيد الدجاجه ان شاء الله. طيب اسماء اخاتي يقول لك عافاك السلام عليكم، انا عندي حساسيه وكناخذ عليها الدواء، ولكن الوقيته ديال البرد كنتخنق بزاف خصوصا بالليل ملي كنكون ناعس وكنفيق بزاف د المرات في الليل، شنو ناخذ؟ ديما زيت الزيتون إترو تدير فيه 100 غرام ديال الثومه، هذا ديما عندك ملي تدخل الدار تشرب من 2 معالق حتى 3 قبل الاكل بساعه، وثم ملي تجي تنعس قطرها في نيفك وشربها. وحاول تكون ديما زيت الثومه عندك، هذا زيت الزيتون اللي فيها الثومه ديما عندك قريبه لك في المكان اللي تتنعس فيه، غير تحس بالاختلاق قطرها شربها ودهنها ان شاء الله. مهمه في الحالات الاستعجاليه ونتائجها مهمه جدا بواحد نسبه عاليه ديال 90 حتى 96% ديال النجاحات. اذا ديما تكون عندك وان شاء الله ما يكون بس. نعم. اسماء اخاتي يقول لك عبد الله من دار البيضاء، وليت كنشخر بزاف بالليل ونيوفي مخنوقين، شنو هو العلاج؟ هو الشخير تقطيره ديال زيت الزيتون اللي مرقد فيها الثومه مزيان 2 3 4 مرات في النهار، وثم ديرها لواحد المده ديال 5 اسابيع ممكن 3 اشهر، وثم قلصت النحل في النيف عطات نتائج. فقط خصنا نعرفوا الاصل تاع المشكل. فعصير البصل مع العسل 3 4 مرات في اليوم غادي يحيد علينا هذا النوع من الاختناقات. وممكن المشكل يكون من الاذنين، يقدر يكون من الحلق، يقدر يكون من حاجه اخرى، فلا بد حاول تشوف طبيب اختصاصي يعطيك الاصل تاع المشكل شنو هو، وخذ من عنده التقرير. واخا دابا الاطباء فهموا على انه لابد من التقرير يعطيوه لكم، ما يبقاش كلام فقط او شفوي فقط. فان شاء الله طلبوا التقرير ديالكم وتعلموا ديروا ملف طبي باش تعرفوا راسكم اش كان عندكم، حتى ملي كنتي مرضتي واحد المره تعرفوا باش كنتي مرضتي قبل، على اساسه تتعرفوا العلاجات اللي نعم. تستعملوها بطريقه ملائمه، بطريقه منظمه، وطريقه ان شاء الله ناجحه. نعم. وسؤال اخر دائما عبر اس ام اس 5566 كتقول لك سلام، انا بغيت الادغاس ديال الاستاذ المركز ديالو في سالا. على 0537 80 31 81 في بطانه مقابل مع حمام الناصري على شارع بن قرير. هذه من جهه اخرى ان شاء الله كل اربعه تنكون تما. غير اتصلوا على اتساع حتى بحال هذا الاسبوع عامر، حاولوا تتصلوا على اتساع باش تكون عندكم الوقت المناسب باش يعطيكم وقت اللي يناسبكم ان شاء الله. السؤال ديال المستمع على قبل كان كذلك على الوصفه ديال العظم ديال التمر، قالت لك علاش كيصلح وكيفاش نديروا لها. والعظم ديال التمر حاليا تبين انه ملي تنشعلوا فيه العافيه فوق العافيه مباشره تتشعل فيه العافيه تتخلخل بزاف وتيولي جمر. حنا تناخذوا ذاك العظم من بعد ما تيبرد 24 ساعه و تندقوه وتنغربلوه نص معلقه صغيره مع شويه الماء قبل الفطور، قبل الغداء، قبل العشاء. واللي يقدر ياخذ العظم يسرطوا جوج عظيمات حتى ثلاثه، غير واحد حتى لجوج مع شويه الماء قبل وجبات الاكل، تيحيد لي غاز بواحد الشكل كبير جدا. ليس فقط لي غاز، ذاك المغص، ذاك العياء وذاك العياء تاع الامعاء ما تيبقاش. فهو اذا منشط ومنقي وثم مزيل للغازات. كثير الناس عندهم كونستيباسيون بحال الحاله ديال البيبي 6 اشهر اللي كان عنده كونستيباسيون، فميتحن هذاك هذا العظم هذا مفحم ونص معلقه 4 معالق صغيره مع شويه الماء شربناه له في البلاصه كانت في البلاصه تطلق. قبل كانت عنده كونستيباسيون ديال 7 ايام، فكانت حاله شويه قاصحه. هذه من جهه. كاين مساله ثانيه اللي هو العظم ديال التمر، تنشدو تنقرملوه في الفران، يعني ملي تنطيبوا شي حاجه في الفران تنقرملوه واحد مده زمنيه محدوده حتى تيتكرمل، تنحسوا به على انه بدا تيصفر وتندقوه. ملي تندقوه
حتى نغربلوه بالطبع. معلقه صغيره قبل الفطور مع شويه الماء، قبل الغداء، قبل العشاء، قبل النوم. عندي ناس من بعد 3 أسابيع تقاد السكر، وتبارك الله بقى مقاد السكر واحد المده طويله. اذا فخصنا نتعلموا نستعملوا هذا العظم بالطريقه هذه، عطى نتائج. ليس فقط هذا العظم هذا، فكان عندي رجل من رجال الاعمال كان مشى لاوروبا عنده مشكل ديال لي بلاكيت نازلين، فهذا العظم بهذه الطريقه مقرمل ومطحون تعطى نتائج حتى في لي بلاكيت يطلعوهم. وكثير من الدراسات بينات على انه هذا العظم ديال التمر حنا من تنقرملوه وتنستعملوه بهذا الاسلوب مقوي للكبد، لانه فيه فوائد كبيره. وكثير الناس اللي شبهوه بالكلبه ديال البقر او اللبه ديال الحيوانات اللي تعطينا الحليب، فعطى نتائج كبيره في اعاده بناء الكبد. فاحنا ما بغيناش نتسرعوا، فقط انه نبداو نستعملوا بطريقه جيده، وحده بوحده ان شاء الله غادي يكون الى خير. غير سجلوا المعلومات، وان شاء الله بحال هذه المعلومات هذه ثمينه جدا، فخذوها بالطريقه الصحيحه ديالها وما تسرعوش. وان شاء الله غير بحال شي وحدين عطيناهم يستعملوها بهذه الطريقه، بداو تياخذوا العظم وتيشربوا مع الماء. لا، اذا فكل حاجه بالقياس ديالها، كل حاجه بالطريقه ديالها. وان شاء الله سجلوا معلوماتكم وسجلوا ديما الحاجه علاش استعملتيو هذه الوصفه هذه. ان شاء الله غادي تستافدوا وغادي تعموا العلم، وبغينا هذا الخير يعم في رحمه دون العذاب. ان شاء الله غادي نرجعوا لاتصالاتكم وكذلك اسئلتكم على الرقم 556 بعد الفاصل. هذه 10:34 دقيقه ومعنا عادل على الخط. عادل السلام عليكم. عادل من فرنسا، مرحبا. وي السلام عليكم. الله يخليك. عندي واحد السؤال للدكتور عابس العلوي. مرحبا. فوالا لا كيسيون اختي عندي بغيت نسولو على قضيه لي زابني سومي. راه هضرنا عليهم قبيله. لا ما سمعتش اخويا الله يخليك. الو دوك الاختناقات اللي عندك بالليل ياك؟ وي انا عندي اختناق، باش نعطيك لا ديفينيسيون. كان اختناق ديال لي زابني سومي، حيت عندي درت الاشعه، درت عندي اون سابيل ان اباغاي ديال الليل اللي كنعس بها. يجولي بغيت نعرف واش كاينين شي تريتمون ولا تريتمون. كاين، هو راه تكلمنا عليه قبيله، وعصير البصل. وقيد دابا قيد باش ما تلفلكش المسائل. قيد تاخذ عصير البصله 3 المعالق كبار زائد 3 المعالق ديال العسل. ياخذ الوصفه بعدا عاد نشوفوا التوقيت. واخا. اذا 3 المعالق كبار ديال عصير البصله تكون طريه في البلاصه. نورمالمون البصله ملي تنعصروها نص ساعه الا ما استعملناش تتلاح. اذا عصير البصله تنزيدوا لها العسل 3 المعالق كبار. حاول تشوف ليا العسل حره، كل ما كانت كحله ديال الغابات او ديال الجبال يكون افضل. تخليها نص ساعه. تستعمل الوجبه الاولى مع 7 الصباح، الثانيه مع 10، عاود وصفه اخرى جديده مع 4، وصفه اخرى مع 7 ومع 9:30 الليل. 5 المرات في النهار اقل شيء. ثم زيت الزيتون، ثم 100 غرام تنزيدوها في اطرو ديال زيت الزيتون. خذوا زيت الزيتون المغربيه، خصنا نشوفوا كيف انه الزيوت المغربيه عوض ما يشدوها الاسبان والايطاليين هما يبيعوها لكم تما، حنا خصنا نديروا شي شبكات توزيع تاع مغاربه ديالنا اللي هما بداو ياخذوا شي امبالاج نقي. ان شاء الله نوجدوه لكم، ولكن تكون معصره بلديه حقيقيه بلا ملحه، وغادي تشوفوا كيف الاقبال عليها لانها الجوده عاليه. اذا فهاد زيت الزيتون ايترو تاخذوا فيها 100 غرام ديال الثومه ترقدوها، وتحاولوا ديما تقطرها وتشربها ملي تجي تنعس. كذلك ملي تلفقتي مزير حاول تستعملها بالليل، ولما لا على الريق الصباح كذلك 3 معالق كبار. وحاول تاخذ ليا نباتي 100% في هذه الفتره ديال متى تكون مخنوق وتكون عليك هذا الضغط هذا. هذه من جهه. حسب المدينه اللي انت فيها، فانا عندي مثلا ناس في فرنسا مثلا بحال في تولوز، بحال في باريس في ايام الربيع، وكذلك مثلا في مدن اخرى بحال افينيون. هادو الناس تبارك الله تيشدوا تيدبروا على النحل، او تتصاحبوا مع لي زابيكولتور، او تيشروا كاع صندوق وتيديروا عندهم، تبداو تيتعلموا يقرصوا. انا فاتح لكم الابواب في سبيل الله، اجيو تعلموا تقرصوا بالنحل. وان شاء الله لما لا نفتحوا مراكز تما تكون ان شاء الله مراكز صحيه طبيعيه، ونخفوا ونقربوا ونيسروا
الله تعالى يكمل بخير. اللهم امين. طيب سؤال عبر SMS يقول السلام عليكم، كنشكركم بزاف على هذا البرنامج. انا عبد الله من اكادير، خدام في خدمه فيها بزاف ديال الغبره وكنحس بواحد الالم في صدري هاد الايام. انا العمر ديالي 40 سنه. الوغ الم صدرك راه تنحاولوا نبسطوا، وغير انتم خذوا بالقوه هاد الوصفات وما تاخذوهمش فهمتيني بضعف. حاولوا تستعملوهم استعمال مثلا بحال الاخذ في اكادير، زيت الزيتون على الريق 3 معالق كبار على الريق، ديما زيت الزيتون فيها الثومه 100 غرام. ثانيا غتاخذ الماء مغلي 3 لترو، ف 3 لترو تبدا تاخذ مثلا لترو مع 10، لترو مع 4 العشيه، ثم لترو مع 8 الليل، وقويلب ديال الثوم. هادو بعدا 3 اساسيات مهمين جدا. زدتي لهم بصله والعسل والنباتي 100%، يعني ما تاكلش ماكله غير الا النباتيه، ما تاكلش الحيواني. وكل ما خديتيها خضراء يكون افضل. غادي تحس على انه الجسم تينقي، لذا انه كل شيء هذا ماشي علم. والانسان ملي تيبدا تياكل اللي قال له راسو، هنا تيحس على انه هنا تيظلم راسو بشكل كبير. وهنا لقينا على انه ديما الاكل اللي تنحاولوا نستافدوا منه 100%، الحاجه اللي ما طيباش ونباتيه ونحاولوا ناكلوها طريه، هنا تتحس ان الجسم تيجدد خلاياه وتينقي ما به، وهكذا يمكن نطلعوا جسم نقي، وهكذا الناس نجحوا بدون عناء باذن الله تعالى. نعم. اللي يخليك يقول لك سيد شي وصفه للناس اللي تياخذوا سجائر؟ هو السجائر ديما عندنا كثير من المواد السامه اللي تدخل الجسم وتتاثر على القنوات الدمويه، والغريب هو ذاك الكودرون صعيب شويه باش الانسان يتخلص منه. فاحنا مثلا الناس اللي عندهم تيدخلوا السجائر، حكيت لكم على السي محمد اللي كان دخل كان عنده سرطان الحنجره، خصو يحيدوها له يدير له بروتيز. عطينا البصل والعسل 7 مرات في اليوم، زيت الزيتون اللي فيها الثوم 100 غرام، ثم قرص من الحل وتيغرغر بالمرجان. اقل من شهرين تبارك الله ملي مشى عند الطبيب السرطان ما بقاش، فنقص بشي 86%، اعتذر نقص ب 86%. وثانيا انه في اقل من شهرين، وثانيا انه غرغر بالمرجان فنقالوا الحلق ديالو من كثير من العياءات والتعفنات. والغريب هو انه ملي دار مراقبه طبيه من بعد شهرين، الطبيب قال له هو كما كان 40 سنه، قال له الرئتين نقيه. اذا فالبصل والعسل بطريقه 3 إلى 7 مرات في اليوم، ثم زيت الزيتون فيها الثومه مرقده على الريق، وهكذا مع قرص النحل. الحمد لله نقينا الرئتين وكانت نتائج كبيره، وهذه مفخره لانه هذه كلها نتائج كبيره وبطرق ميسره ومواد جيده قريبه وممكن ضمن الجوده ديالها. فان شاء الله بالشفاء لكل من يدخن، وتنقيه للجسم من كل من يدخن، وان شاء الله بالشفاء. اللهم امين. اسماء من مراكش، السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا، تفضلي اسماء. بارك الله فيك، شكرا الدكتور. مرحبا. الله يخليك، بنسولك على واحد الوليد عندي دائما مريض في الصدر، دائما عنده كحبه، دائما عامر لي صدرو عامر لي بزاف، ما عرفتش اش ندير ليه. شحال عنده من عام؟ بغيت ليه شي وصفه اللي تكون. شحال عنده من عام اسماء؟ شحال عنده من عام اسماء؟ عنده 5 سنين. هو ديما الوليدات الصغار واخا يكونوا شهرين بيبي، واخا يكونوا اكثر 3 سنين 5 سنين، ديما زيت الزيتون الاترو فيها 100 غرام ديال الثومه مقشره واخا، وتتخليها 3 ايام، ممكن سيمانه، ممكن حتى اسبوعين. ب3 ايام بدات تستعملها، عطيه 2 معلقات صغار 3 حتى ل 5، واخا كل 3 سوايع في 24 ساعه تبداو تيخويو صدرهم. ولذا انه ديما نعاون الثومه بشويه قويله، ان شاء الله ما يكون الا خير ان شاء الله. اتصال اخر معنا، حنان من قصر كبير. حنان، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. لاباس عليكم؟ بخير، الله يبارك فيك، تفضلي. شكرا على البرنامج. الله يخليك. عندي واحد المشكل. عندي ديلاتاسيون دي برونش، وعندي مناعه ضعيفه. اولا عندي ديلاتاسيون دي برونش ومناعه ضعيفه يعني، وكنمرض باستمرار بالبرد، وملي كيضربني البرد كيعمر لي صدري وما كيبغيش يخوالي من البلغم الا بلونتيبيوتيك. وانا بغيت شي طريقه طبيعيه لان كنشرب لي زونتيبيوتيك بزاف، وبغيت ناخذ البصله العسل والبصله كيحرقني في المعده.
نعم. وسمعت دابا الدكتور كيقول لي زيت الزيتون على الريق كينقص الوزن، ولا الوزن ديالي اصلا ضعيف، وشنو ندير في هذه الحاله؟ الوغ من باب الاولويات بدايه هو انه نقيو هذا المشكل ديال لي ديلاتاسيون دو برونش، واخا. ثانيا انه مشكل الوزن عنده حلول، فمي تيكثروا العناصر الموضوع خصنا ناخذوا الاولى في الاولى، ولا اساس تنشوفوا. فمثلا الناس كان عندهم فقر الدم وزارونه، كان عندهم سرطانات وفقر الدم، عالجنا عالجنا المشكل ديال السرطان، فقر الدم مشى بوحده، بمعنى كانت العراقيل هو انه الجسم كان معفن في سرطانات، في عراقيل، في حواجز، فخصنا نعرفوا نعالجوا كل حاجه بالقدر ديالها، والحاجه بالشيء اللي غادي تستحق. اذا فبالنسبه لك دابا حاليا البصل والعسل ضروريه، غادي دير شويه الماء مزيان، وحاول تستعمل الطريقه اللي تكلمنا. كاين اسلوب ثاني اللي هو انه نستعملوا العسل، كاس كبير الماء مغلي، تنديروا فيه شويه تنديروا فيه العسل ملعقه كبيره، ندخل فيها لا جولي رويال حتى 70 غرام في الكيلو. كذلك ندخلوا حبوب اللقاح ملعقه كبيره، ونستعملوا هاد الشوربه هذه كل ساعتين. معنا ناخذوا كاس كبير مع ديك 6 الصباح، وكل ساعه ونص ساعتين نشربوا كاس اخر، ولو ناخذوا 15 كاس في اليوم، لانه البدايه الباديه الاول هو انه ذاك الالتهابات، ذاك العياءات وذاك لي برونش اللي محلولين او موسعين سنتعلموا نتمكنوا منهم. فكل ما دخلناش الاكل ودخلنا فقط هذه الشوربه ديال العسل حبوب اللقاح يكون افضل. ثم ناخذوا زيت الزيتون، ممكن نضيفوا له الثوم، ممكن ما نضيفوهلاش، حيت الثوم عنده قدره في توسعه القصبه الهوائيه، فحسب لذا انه الزياره للعياده تكون افضل، ونوضعوا البرنامج ويكون خير ان شاء الله. نعم. مده اللي كتبقى فيها، هذا سؤال ديما تيطرح، تبقى فيها الثومه في زيت العود؟ ممكن تخليها 3 أسابيع الى 5 أسابيع، ممكن تبقى 3 اشهر ماشي مشكل. فصفيو داك الزيت وخذوا الثومه طحنوها زيدوها في الاكل، راه ان شاء الله بنينه وجيده ومفيده. السلام عليكم، انا حاله مستعجله، عافاك كان عندي مشكل في صدري، الا شميت شي ريحه بحال الدخان ولا هذا كنزير وما كنبقاش نقدر نعس في الليل. اذا تعلموا تكثروا زيت الزيتون 3 4 مرات في اليوم في الانف ديالكم من جهه، وتعلموا تاخذوا له ساعه النحل في الانف. لقينا على انه كلكم اللي خديتي ولا ساعه النحل في الانف، كل كثير منهم رجعت لهم حاسه الشمس، مبروك عليكم. وهذه كلها ان شاء الله هديه للجميع، حتى كل شيء يكون مرتاح في داره طبيعيا. ثانيا لقينا على انه شنو الملاحظه دونك بالنسبه للحاسه ديال الحساسيه من الدخان، انه قيس النحل ملي تنقرصوا في القمه تاع الانف، لقينا راسنا على انه تنعاودوا نبنيو لا ميكوز نازال، ذاك الجليده الداخليه اللي في الانف، وتنبنيوها بناء جديد، وهكذا تمكننا ان شاء الله نتغلبوا على الحساسيه. اللي تعاونوا بزيت الزيتون تقطيره، عاونوا بالبخار تاع اليزير او الشيح او الزعتر بخار، عاونوا به، ثم لا ساعه النحل، وتغذيه تكون جيده كيف تكلمنا سلفا، ان شاء الله ما يكون بس. ليلى من طنجه قالت لك استاذ انا مريضه بالضيقه، ملي كيتبدل الجو كنتخنق بالليل وما كنبقاش قادره نعس، عييت بالدواء، الله يرحم بها الوالدين فيدوني. اذا ديما ايترو زيت الزيتون تلوح فيها الثومه 100 غرام كيف تكلمنا، قطرها اشربها ودهنها مع قويلب ديال الثومه، هادو جوج كافيينك. بغيتي تعاون بالبصله والعسل والتغذيه كيف تكلمنا سلفا ما كاين حتى شي مشكل، غير خذوا المده الزمنيه الكافيه. مثلا غالبا انت لو بدات اقل شيء 3 شهور ديال هذه المتابعه، ومع المراقبه الطبيه، زوروا الطبيب، ديروا التحاليل، جمعوا ورقاتكم ما تلوحوهمش، الناس يخسروا فلوس في التحاليل وفي لي غاديو، تبداو تيهملوا هاد الورقات، تلقاو عندهم مكمشين او مخبعين مع الخبز. فهذا حاولوا الله يرضي عليكم ما يكونش هذا الاهمال، وحتى ان شاء الله صحتكم تكون في القمه وفي احسن حال.